كنا مجموعة بنات جالسات في صالة الطابق في سكن الجامعة، ونحاول ننسى الوحدة ونشرد من المذاكرة بأننا نتجاذب أطراف الحديث وناكل ونطبخ لين الفجر. واحدة من البنات كانت ما شاء الله عليها سوالف وضحك، لكن أغلب سوالفها كانت عن كيف هي كانت طائشة يوم كانت صغيرة. وأنا أقول لكم البنت ما كانت تمزح يوم كانت توصف شغبها، كانت ما تحضر حصصها أبدا في المدرسة، وكانت تسرق سيارة أبوها، حتى مرة كنسلت سيارة أبوها وهو ما يدري أصلا أنها هي تسوقها، ووايد سوالف ثانية ما بعطيكم أفكار روحكم تخيلوا. بس لاحظت أن البنت كانت تضحك وايد على نفسها وتوصف عمرها بالطيش والتهور. غالبا يوم حد يضحك على نفسه فهذا دليل على النضج، وهذا الشيء اللي كان محيرني وخلاني أسألها ما شاء الله عليك ما يبين انك انتي كنتي مشاغبة شي، شو اللي خلاك تتغيرين؟ قالت لي شوفي، أول ما خلصت الثانوية لقيت عمري بدون جدول، بدون هدف، بدون شغل ولا مشغلة. سمعت ربيتي تقول أنها بتروح دوام جزئي في البنك، تعرفين الدوام اللي يكون مال شهر شهرين. قلت حق أهلي أبا أسير، وتميت أحن عليهم وهم مو بفاضين لي ولا فاضين يوصلوني، حتى تموا يسألوني كم من مرة أنتي متأكدة محتاجة فلوس؟ أنتي الحين بتصيرين هناك؟ ترى تشوفي الشغل مو مسخرة، إذا أنتي محتاجة فلوس بنعطيك. بس لا، أنا كنت ملانة وكنت أبا أسير أشتغل في البنك. وعقب يوم سرت واشتغلت هناك وانصدمت وايد. شفت وايد أنواع من الناس وتعاملت مع وايد طبقات من المجتمع ما كنت حتى أعرف إنها موجودة. الشغلة اللي أنا ما خذتنها تسلية هي مصدر رزق غيري الوحيد، من غير اللي عنده عائلة من 9 أفراد وهو الوحيد اللي يصرف عليهم واللي راتبه يدوب يكفيه، لكن على كثر مشاكلهم يبتسمون ويخلصون شغلهم حتى لو وقت الدوام مخلص، ومع أن الراتب ما يكفي حاجتهم كانوا يخلصون في الشغل. في هاك المكان كنت أنا اللي مو محتاجة فلوس، كنت أحس أني أنا أفقر وحدة، هم عندهم شيء أنا ما عندي إياه. ومن هاك الوقت أنا تغيرت وصرت مركزة أكثر على حياتي وأدور على فرص تطوعية وتدريبية مثل هذه، حتى أن أهلي للحين مستغربين أن البنك أدبني لهالدرجة. قالتها وهي تضحك، بس أنا كنت مبهورة وايد بالقصة ومبهورة أكثر بالبنت. نقطة التحول في حياتها كانت الشغل الصيفي في البنك. بس تعرفون شو الشيء السحري في نقاط التحول؟ إننا ما نعرف إن هي نقطة تحول لين نخوض التجربة. والشيء السحري أكثر إن أغلب اللي سألتهم عن التجارب اللي يعتبرونها نقاط تحول في حياتهم وليش خاضوا هالتجارب من الأساس، كان جوابهم يشبه جواب البنت وايد. ما نعرف ليش خضنا هالتجارب، نحن بس حسينا إن لازم نروح. من اليوم أصدقائي خلونا نحاول إن لما نحس إن في شيء في قلبنا يشجعنا نخوض تجربة جديدة، حتى لو ما في تفسير منطقي إن ليش نحن لازم نخوض هالتجارب، إننا نسمع كلام قلوبنا ونروح بشجاعة. ليش؟ لأن يمكن هذا قلبنا يحاول يقول لنا إن هذه التجربة الجديدة اللي نحن مو بلاقين تفسير لها الحين هي نقطة التحول اللي نحتاجها. شكرا للأستاذ باسم النمر على تفعيل التنبيهات، انت أقوى سنوفليك هالأسبوع. إذا تبون تطلعون في التلفزيون بعد فعلوا التنبيهات واكتبوا لي في التعليقات وشاركوني نقاط التحول في حياتكم اللي ما كان لها تفسير لكن لها أثر كبير. بعدني ما عندي 1,000,000 فولورز فأقرأ تعليقاتكم واحد واحد. ومع السلامة.